انا اروح الفجر غبشه، الفجر غبشه، وكان مثل المخلمه تخليني. عدنا ويا سياحتين كملت. لا حبيبي المسطر بصفنا يم جاسم ابو الشوربة. وهذا بسيطة، اقول له بسيطة بعيني. عم هاي شغلتك ما يرادي لها لجنة، يرادي لها جاويد وتقعد قعدة دواوين. والله وداعتكم اذا اضوج والله اني اروح اسافر للصيني. بالنسبة للمتسابق فجر المهرف، كانت قصيدته من وزن حويزان مطبل الزفر. بس عندي نصيحة لك، الصبح معجنة مال سوق مال بشوش على ريجك تشربها والشحطة مالتك شو تصير؟ تخبط. يعني اروح استاذ؟ لا رديت.